السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم 4 والأخيرة من الشابيتر نيميرو 3 لي زاغريغات دو لا كونطابيليتي ناسيونال، المادة ديال الاقتصاد العام والإحصاء ليكونومي جينيرال إي ستاتيستيك، دوزيام اني باك سيونس ايكونوميك إي سيونس دو جيستيون كونطابل. ألوغ أولا غنبداو إن شاء الله بكلك غاسيو ايكونوميك. ألوغ بالنسبة لي غاسيو ايكونوميك اللي عندكم في البروغرام هما هادو اللي كاينين هنا اللي درت لكم هنا في هذا الفيديو. بيان سور تقدروا تلقاو دوطخ غاسيو. الوغ اول غاسيو اللي عندكم في البروغرام هو لو بي اي بي باغ هابيتون. الوغ هاد لو بي اي بي باغ هابيتون شنو كيدير؟ il mesure لو نيفو دو في دي زانديفيدو فواحد لو بيي فواحد لو تيريتوار دوني. يعني هنا شنو كندير؟ كنقسم لو بي اي بي على لا بوبولاسيون توتال. يعني كنشد البي اي بي ديال هذاك البيي كنقسمو على كاع الافراد اولا كاع الساكنه ديال هذاك البلد باش كيعطيني لو بي اي بي باغ تيت، سيتادير لو بي اي بي باغ هابيتون. الوغ دوزيام غاسيو اللي عندكم هو الار ام بي دي باغ هابيتون. يعني كتشد الار ام بي دي سوا كتكون ديجا حاسبو سوا كيكون عندك في لي دوني، كتقسمو على لا بوبولاسيون توتال، يعني على افراد الساكنه في هذيك البلد، مثلا لو ماروك. troisième ratio عندكم la part des DCF dans le PIB. يعني شحال كيمثلوا les dépenses de la consommation finale من ال PIB. يعني كتقسم les dépenses de la consommation finale DCF على le PIB باش كيعطي لك النسبة ديال les DCF من le PIB. quatrième ratio عندكم le taux d'investissement. alors حنا كنعرفوا بلي l'investissement national c'est la FBCF plus la variation de stock اللي كتعطينا ال FBC. alors كنشدو ال FBC كنقسموها على le produit intérieur brut كيعطينا le taux d'investissement نسبة الاستثمار. cinquième ratio le taux d'épargne nationale. alors كتاخد ال EMB l'épargne nationale brut كتقسمو على le PIB باش كيعطيلك نسبة الادخار. alors le dernier ratio اللي عندكم في البروغرام هو لو طو دو كاباسيتي او besoin de financement dans le PIB. يعني شحال كيمثل هاد البوزوان اولا شحال كتمثل لا كاباسيتي دو فينانسمون من لو بي اي بي. يعني كتشد هذيك لا كاباسيتي اللي خرجت لك اولا البوزوان اللي خرج لك كتقسمو على لو بي اي بي. بيان سور حتى كيكون طلبوا منك في السؤال باش كتشوف شحال يعني كيمثل هاد البوزوان اولا هاد لا كاباسيتي من لو بي اي بي. pour la lecture كتقول A représente X% du B avec A c'est le numérateur et le B c'est le dénominateur. يعني le numérateur هو البسط، le dénominateur هو المقام. يعني مثلا لو طو d'investissement par exemple خرج لك 10%، يعني غتقول les investissements nationaux représentent 10% du PIB. أو لا l'épargne nationale brute خرج لك 15%، غتقول مثلا l'épargne nationale représente 15% du PIB. أما مثلا إلا كان عندك l'habitant مثلا غتقول pour chaque personne marocain le PIB s'élève à مثلا واحد المونطون داكشي اللي خرج لك. c'est bon. alors voilà pour les ratios et ces lectures. maintenant on va voir l'indice simple ou اللي كيتسمى ايضا indice d'évolution. alors l'indice simple est un rapport à base 100 qui permet de mesurer l'évolution d'une seule variable entre deux dates données. يعني l'indice simple هو واحد لوتي واحد الأداة اللي من خلالها كنقدر على أنني نعرف نسبة التغير من مثلا العام لعام ما بين مثلا واحد الفترة وواحد الفترة. ولكن هنا الفرق ما بين لانديس سامبل و لو طو دو فارياسيون هو أن لانديس سامبل كيكون أباز 100، يعني كيبدا انطلاقا من 100. مثلا يقدر أنه يخرج لك 150%. الوغ هنا شنو كدير؟ كتاخد هذيك 150% كتحيد منها 100 حيت 100 هي لا باز. بحال لو طو دو فارياسيون لا باز هو 0، يعني من 0 الفوق كيكون بوزيتيف ومن 0 لتحت كيكون نيجاتيف. الوغ هنا من 100 الفوق كيكون بوزيتيف ومن 100 لتحت كيكون نيجاتيف. احنا دابا باغ لا سويت غنشوفو واحد ليكزومبل. pour le calcul la formule هي V1 على V0 fois 100. V1 هو المتغير اللي عندك في لاني اكتويل، مثلا لو بي اي بي، مثلا الاف بي سي، مثلا دي سي اف،
ليسونسيال واحد لا فاريابل، واحد المتغير اللي كيكون عندك مثلا في لاني اكتويل مثلا 2018. وفي زيرو مثلا عندك نفس المتغير مثلا الاف بي سي ديال 2018 غنقسموه على الاف بي سي ديال 2017، اولا البي اي بي ديال 2020 غنقسموه على البي اي بي ديال 2019 فوا 100. الا خرج لك كبر من 100 راه كيكون بيان سور بوزيتيف، الا خرج لك صغر من 100 راه كتكون عندك ديمينيسيون، سيتادير ديك الامر اللي عندك راه نيجاتيف. pour la lecture غتقول V a connu une augmentation, la diminution de X% en N par rapport à N moins 1. V هو هذاك الفاريابل اللي درتي له الدراسة باش عرفتي واش يعني تزاد ولا نقص، مثلا الاف بي سي ولا البي اي بي ولا الار ام بي دي ولا الاو ام بي، ليسونسيال واحد لا فاريابل. a connu يعني عرف une augmentation، إلا كان كبر من 100 راه augmentation، إلا كان صغر من 100 راه diminution de X% en N يعني في السنة اللي عندك يعني واحد مثلا 2019 بارابور ا 2018. دابا غنشوفو واحد ليكزومبل باش تزيدو تفهمو كتر وتعرفو الفرق ما بين الطو دو فارياسيون و لانديس ديفوليسيون اللي هو لانديس سامبل. فوالا عندي الاف بي سي ديال 2019 700 مليون درهم، الاف بي سي ديال 2018 555 مليون درهم. دابا نحسبو لانديس سامبل اللي ديجا شرحت لكم دابا. الوغ لانديس سامبل غيكون هو بيان سور الاف بي سي ديال 2019 يعني في واحد على في زيرو يعني الاف بي سي ديال العام الفايت، الاف بي سي ديال 2018 فوا 100. الوغ الاف بي سي ديال 2019 بشحال عندي 700 مليون درهم، غنقسمو على الاف بي سي ديال 2018 اللي هو 555 مليون درهم فوا 100 غتعطيك 126.13%. الوغ كتشد هاد 126.13% كتحيد منها 100 حيت هي لا باز، هي اللي كنبداو منها بيان سور ليفوليسيون، غتعطينا 26.13%. الوغ هنا عندي augmentation، يعني غتقول FBC formation brute du capital a connu une augmentation de 26,13% en 2019 par rapport à 2018 tout simplement. ناخدو لو ميم اكزومبل ونطبقو عليه لو طو دو فارياسيون باش تعرفو الفرق، ولكن كتخرج الميم ريزولطا. الوغ الاف بي سي ديال 2019 ناقص الاف بي سي ديال 2018 على الاف بي سي ديال 2018 في المية. راه هاد لو طو دو فارياسيون راه شرحتو لكم في لورغانيزاسيون وشرحتو لكم حتى في الفيديو الاولى من هذا الدرس ديال لي زاغريغا في لي زاغريغا دو برودكسيون. الوغ نطبقو عدديا الاف بي سي ديال 2019 هو 700 ناقص الاف بي سي ديال 2018 هو 555 غنقسموها على الاف بي سي ديال 2018 555 فوا 100 غتعطيك 26.13. هنا كتعطيك النسبة مباشرة، ولكن هنا كتعطيك باز 100. Maintenant on va voir les limites de l'agrégat PIB، راه حتى هما عندكم في البروغرام ديالكم. Alors le PIB est un agrégat qui prend en considération la valeur ajoutée de quelques produits même s'ils sont nuisibles à la santé. بحالاش بحال les cigarettes ou les alcools etc. يعني البي اي بي راه كيدخل في لا كونطابيليزاسيون ديالو حتى لي فالور اجوتي كلك برودوي اللي هما مضرين بالصحه بحال لي سيجاريت والكحول. هذه من جهه. لو بي اي بي est un agrégat incomplet يعني ناقص car il ne prend pas en compte toute la production، حيت ما كياخدش بعين الاعتبار كاع الانتاج اللي وقع في واحد البلد معين. بحالاش بحال ليكونومي سوتيرين. ليكونومي سوتيرين يعني لي زاكتيفيتي نون ديكلاري سيتادير لو ترافاي اون نوار. بحال مثلا كتلقى مول الديتاي كيبيع الكارو، الوغ هذاك واش كيديكلاري؟ بيان سور نو. كتلقى بعض الكرارس بيان سور كيبيعوا يعني باعة متجولين، واش كيديكلاريو؟ بيان سور نو. هذه كتسمى ليكونومي سوتيرين. اولا كتدخل في سكون ابل لو سيكتور انفورميل، القطاع الغير المهيكل. اولا كذلك لا برودكسيون دوميستيك، كاع الاعمال اللي كيقوموا بها الناس واللي ما كتكونش مديكلاريه، وخصوصا الاعمال المنزليه بحال لي فام دو ميناج. واش لي فام دو ميناج كيديكلاريو؟ بيان سور نو، حيت هما كيشدوا بيان سور عندهم واحد الغوفوني. الوغ هذاك الغوفوني الا جينا نشوفو راه داخل في الاصل، راه ندخلوه في لو بي اي بي في لو برودوي انتيريور بروت، ولكن ما كيديكلاراش. يعني هاد الناس هادو اللي كيشدوا هاد لي غوفوني هادو راه ما كيديكلاریوش. كذلك لا فرود فيسكال،
La fraude fiscale يعني التهرب الضريبي. Le dernier point, le PIB est un agrégat quantitatif et non qualitatif car il mesure seulement l'activité économique. يعني ال PIB هو واحد العنصر، واحد لاغريغا، واحد المؤشر اللي كيقيس فقط لي زيليمون كونتيتاتيف بحالاش بحال لاكتيفيتي ايكونوميك. الوغ بالنسبه لا فيديو بروشين ان شاء الله نتوما قولوا لي شنو بغيتو، واش ندير لكم دي زيكزارسيس على هاد لو شابيتر اولا ندوز لكم مباشره للدرس القادم اللي داخل بيان سور في لا بارتي نيميرو 2 من البروغرام. الوغ خليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير. كان معكم الاستاذ فتحي، نتمنى انكم تكونوا بيان سور استفدتوا من هذا الدرس ككل. الى اللقاء في فرصه قادمه ان شاء الله.